السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوعنا هو موضوع التركيز. يعني بزاف ديال الخياطة والخياطات تيختلفوا في طريقة التركيز. أهم حاجة هو نشرحوا يعني الطريقة الصحيحة، وكل طريقة يعني شنو هو الأهمية ديالها. فالتركيز مثلا كاين فرق بين التركيز ديال التقليدي وفرق بين التركيز ديال العصري، وفرق كبير. كاين فرق بين التركيز ديال لا سور ميزور اللي هو على المقياس لاصق، وكاين فرق بين التركيز اللي تيكون لارج شويه يعني مطلوق. فمثلا التركيز يعني ديال التقليدي فهو يعني ضروري يكون شويه مطلوق، ضروري يكون واحد شويه ترويح. اما ديال العصري فتيكون سور ميزور او على المقياس. تيختلفوا يعني بعض الخياطه والخياطين في الطريقه، تيقولوا علاش تندير هكا ما تندير هكا، لا تيبقى هذاك غير اجتهاد. وكلهم الطرق اللي كنستعملوها حاليا جديده في التركيز الا وهي طرق ديال العصري، تنهزوها من العصري، تنهزو بحال قلتو طرق من العصري وتحطوها في التقليدي. يعني اي اجتهاد تيكون ديال العصري بطبيعه الحال، لان التقليدي باين التركيز ديالو كما شرط في الاول تيكون مطلوق شويه. ملي تندخلوا للطرق الجديده ندخلوا هنا بجوج وطلعوا بثلاثه ونزلوا، فراه دخلنا للعصري. هذا هو اللي بغيت نشرحه، وغادي ان شاء الله نشرحه في واحد الدرس يعني مبسط. كما تكلمت لكم على التركيز والاهميه ديالو، دابا غادي نتكلموا او غادي نتراسيو الكورساج ديالو باش نحاولوا نوضحوا للمشاهد او اختي او اخي الخياط كيفاش يعني تنحطوا الكورساج ديال التركيز بالتدقيق مزيان. التركيز هو يعني تنديروا تقويره، ياك يعني التقويره ديالنا ياك بطريقتنا، سواء كانت جلابه او قفطان او تقشيطه، وتنديروا الكتيف بطبيعه الحال وتنزلوا بثلاثه ديال السنتيم مزيان. هاد 3 ديال السنتيم يمكن ليا ننزل ب4 السنتيم، ويمكن ليا ننزل ب5 ديال السنتيم، ويمكن ليا ننزل ب3. انا كنخدم ب3 بزاف. امتى تنزل ب4؟ في العصري وفي الرجال، سواء كان تقليدي او عصري. في الرجال تنهبطوا ب4، لكن في التقليدي العيالات تنهبطوا ب3، وممكن نهبط ب4 حتى ل5. امتى؟ ملي تيكونوا الكتاف كبار والنزله ديالهم هابطين، لان كاين اللي كتافو نازلين ياك وكبار، فتنهبط ليه 4 حتى ل5 مزيان. هذا في اطار هاد 3 ديال السنتيم مزيان. شحال تندير في التركيز؟ هذا هو الموضوع ديالنا، شحال تندير في التركيز مزيان. خصنا نعرفوا بعدا النقاط الاساسيه الا وهي المدارس. الاغلبيه ديال الاخوات تكونوا قاريين في جمعيات او في مدارس يعني بريفي او في ليتيا او في مزيان. هاد المدارس هادو تقريبا كلهم عندهم الطرق صحيحه. نقول لكم علاش، لانهم هما تيخدموا على طاي مانكان، ما تيخدموش على 3 دبل اكس ال ولا كذا على الكرون طاي، لا تيخدموا على الطاي مانكان. اذا المانكان شحال تيكون عندها في الصدر؟ وخصنا نعرفوا بان المانكان راه ما تتفوتش 27 في الصدر، راه الا كثرات 28 هنا 28. هذه هي المانكان. في التقليدي الا كان شي ثوب حريري وكذا تندير لها 28 29 ثقيله على القلب كي تنقولوا، اما 27 28 حتى 29 كاع الماكسيموم. انا قلت 29 تخرج ليا غير بزز مزيان. اذا المانكان تخدم ب 27، يعني هذا هو المانكان. الا جينا نديرو هنا 27 زائد واحد الخيطه هي 28، هنا 27 زائد واحد الخيطه هي 28، هنا تنديرو 27. اذا التركيز تنزلو ب 27. هاد 27 الا نقصنا منها هاد 3 الكتاف شحال غتبقى؟ يعني 27 ناقص 3 غتبقى 24 هي اللي غتبقى. اذا 24 25 26 27 3 السنتيم اللي حيدنا ديال الكتاف. هذيك 24 تتجي في الكم مع التركيز مخيره، تتجي مزيانه. لكن ملي تيفوت العبار تيوصلوا 30
31 34 فما يمكنش ندير هنا 34، ندير هنا 34 زائد واحد الخياطه، ولكن هنا في التركيز ما تنديروش 34 تتولي طريقه اخرى. هذا هو اللي خلى الاخوات اللي قراو في المدارس تتقول لك واش راه تنديرو السدر مقسوم على جوج زائد واحد، هنا تنديرو السدر مقسوم على جوج او تنقصو واحد جوج، وكاينه الطريقه التي ينقصوا فيها واحد سنتيم. انا غير تنوضح دابا. اذا هنا ملي تنخدموا على الطاي مانكان راه مزيان ديري السدر مقسوم على جوج زائد واحد وتنزلي بالتركيز السدر مقسوم على جوج راه مضبوطه. لكن ملي تندخلوا الكرون طاي، يعني كي تنقولوا السيده عندها 34 35 36 الى اخره، فتتولي طريقه اخرى انا غادي نشرحها دابا مزيان. اذا انا غادي نشرح دابا الطاي مانكان، نمشيو دقه دقه نشرح لكم كيفاش تنديروا التركيز في الطاي مانكان. مثلا تنحسب هذه المسافه من هنا من الصدر للكتف، نزيد عليها جوج ديال السنتيم. اذا الا لقيت هنا 8 هنا تندير 10 بهذا الشكل، تندير 10 هكا مزيان. تنطلع هنا بتسعود، نعاود لكم من هنا لهنا 8 سنتيم ياك. الا لقيت هذا الشيء اللي لقيت ممكن نلقى 10 ندير هنا 12، ممكن نلقى هنا 8 ندير هنا 10، ممكن نلقى هنا 7 ندير هنا 9. المهم هنا زائد جوج تنطلعوا بتسعود ديال السنتيم اكزاكت. هاد 9 سنتيم فين لقيناها؟ لقيناها في البيروكي او ما يسمى بالبيستولي ياك. هاد الدوره هذه ياك فيها تقريبا هي فيها 9 سنتيم. انا غادي ندورها لان درت هنا 9، غادي نحط البيستولي ديالي او البيروكي وغادي ندور بهذا الشكل هكا. تنخلي دائما هنا واحد المسافه ديال 2 سنتيم، يعني تلقى مسطحه هكا، وهنا تيجي داير بحال هذا الشكل. تتشبه لي انا هذه التقويره غير بحال التقويره ديال الفيستا، لان دائما تنقول لكم راه ملي تنجتهد تندقق وتنجتهد في هذه المسائل راه تنمشي للعصري. اما التقليدي ما فيهش هذا الشيء، التقليدي فيه حط البيستولي ودور. دابا هانتوما هذه المسافه تنزيد عليها 2 سنتيم وتنطلع ب 9 سنتيم، تنحط البيستولي ديالي وتندور مزيان. ملي تيكون الصدر كبير، يعني لا بواترين تتكون كبيره بعيده عن الكتاف مثلا، اشنو تندير؟ تندير البيستولي الكبير، يعني انا البيستولي هذا الكبير هذا هو اللي تنحطو راه تيعطيني مزيان. انا تنقول لكم دابا خليونا مع المانكان. المانكان تتعطينا هاد العباره مزيان، لكن ملي تنتقل للكرون طاي يعني الفصله اللي عامره كيفاش تنتعامل معاها؟ هنا هذا هو الاشكال اللي بينا نشرحوه مزيان، وبغيت الاخوات والاخوان كلهم يفهموني في هذه النقطه لان هي اللي مهمه. لانه فاش نقول طاي مانكان وهذا سهل، لكن ملي تنتقل للكرون طاي او 3 دبل اكس ال، الناس اللي غلاظ عندهم الصدر عامر او عندهم الكتاف صغيورين، وهذه اهم نقطه، عندها الكتاف صغار والصدر عامر فتكون مشكل كبير. شوفوا معايا مثلا هاد الكتاف هما كاينين هنايا صغار والصدر مثلا فيه 34، يعني الصدر فيه 34 زائد واحد الخياطه يساوي 35. اذا انا عندي هنايا 35 مزيان. هاد 35 واش غادي نديرها هنا في التركيز؟ لا، يعني شحال غادي نحسب؟ هذا هو الاشكال. كاين اجتهاد نطلعوا ب 4 سنتيم، نطلعوا بثلاثه، نطلعوا بجوج، كاين اجتهاد. الاخوان تبارك الله عليهم الخياطه تيديروا يعني محاولات بحال دابا مثلا تيقول لك نطلع ب 3 سنتيم ولا نطلع ب 4، لكن ما تنساوش بان راه كاينين خياطه فنانين. كيفاش فنان؟ تيكون بحكم تجربته تيشوف غير الكليانه، غير يشوفها ويعرف شحال بيطلع، لا داعي انه يقرا لها ولا بلا. ولكن انا الا ما عرفتش احسن حاجه تنديرها هي تنشد يعني السيده هانتا، لان انا دابا عندي العباره، هو عندي العباره تصدر فيها 34، هنا في الربع 34، اذا في النص هكا 68. اذا شنو تندير؟ تنشد لها يديها، تنعبر التركيز ديالي بهذا الشكل هكا، تندور على الدوره ديال التركيز ديالي بحال هذا الشكل. احسن طريقه هكا، احسن تيبان ليا هكا، تندور على التركيز ديالي هاد الدوره هكا، وتنخلي الترويح ماشي كنجيبها لاصقه، تندور السنتيم ونشد السنتيم من تحت هكا وتنحسب نشوف يعني السنتيم يجي شويه ما يكونش عريض، لانه هذا لانه الطريقه باش غادي نجمع السنتيم هكا هو باش غادي تجيني الجلابه مجموعه.
هاد العبار اللي لقيت ها هو مثلا هاد النص، يعني الدورة هي كلها، لكن دابا ها هو النص. هاد العبار هذا اللي لقيت هو باش غادي ننزل هنا، يعني ركزوا معايا راني نزلت 3 سنتيم ياك، من تحت 3 ماشي من الفوق، من تحت 3 غادي ننزل داكشي اللي لقيت. مثلا لقيت 29، لقيت 28، لقيت 30، يعني 28 29 30 داكشي اللي لقيت غادي نحسبو من تحت 3 ونحطو ياك، ونحط البيستولي هذا هنا. هنا ما بقاش داك الاجتهاد ديال هاد المسافه نزيد عليها 2 سنتيم، لا، تنحط البيستولي ديالي بحال هاد الشكل، ها هو لان الكتاف صغار والصدر كبير، تنحط البيستولي هكا ديالي بهذا الشكل وتندور. شتي ها هكا تجي التقويره، لان ما يمكنش ليا نزيد 2 سنتيم. الا زدت 2 سنتيم فين غادي نصدق؟ مشى الصدر، مفهوم؟ اذا هنا يعني ما تنزيد لا 2 سنتيم لا والو، ها الكتف واقف هنا وها الصدر هنا، فتنحط البيستول الكبير هذا ماشي هذا، يعني ماشي هذا، هذا لا، هذا لا، ما تستعملش هذا، تنستعمل هذا. تنأكد علاش انا دابا تنوريكم الماتيريال باش نعرف اشنو تندير. هانت نحط هذا وتندور، شتو وتجيني الدوره ديالي مزيانه. اذا اشنو فهمت من الدرس؟ فهمت منه بانه تناخذ الصدر ديالي تنحطو بوحدو وتندور العبار على التركيز ديالي، تنشد الدوره ديالو مريحه جدا ياك. هذاك التركيز هو اللي العبار اللي لقيت هو اللي تنحط هنايا بالنسبه للتركيز. كاينين بعض الاخوان بارك الله عليهم كي قلت لكم راه تيجتهدوا، تيقول لك حط البيستولي بحال هذا الشكل هكا، نحط البيستولي ونحسب من الكتف من هنا، من الكتف لهنا، وتنزيد واحد 3 سنتيم تاع ليزونس يعني ديال داك الترويح وتنحطها من هنا لهنا. لا باس، حتى هي مزيانه، ما كاينش حتى شي مشكل، حتى هي مزيانه. لكن انا تنحب الطريقه ديال السنتيم، لان المعلم هو السنتيم، هو اللي تيجي العبار مضبوط. تندور السنتيم تحت البعض، تنقول لها عافاك هزي يديك شويه اختي الله يخليك، وتندور بحال هذا الشكل هكا اكزاكت، وندور على الدرع ونخلي الترويح ديالي هكا. وداكشي اللي لقيت هو ها هو، شفتو باقي السنتيم ديال على جوج، داكشي اللي لقيت هو اللي تنحسب من تحت 3 ماشي من 3. هان تبان لك هاد النقطه انس، تبان لك مزيان، يعني من هاد النقطه لهاد النقطه ها تجي وتندور البيستول يعني من هنا يعني هكا، يعني تنزل 3 وتنحسب وتندور التركيز ديالي. هذه هي الطريقه الصحيحه. فهمتي؟ كما قالوا لي بعض الاخوات تنزل 6 سنتيم في التركيز، راه ما كاين مشكل، ما كاين مشكل لكن كتافها ولا كتافو طايحين بزاف، ولكن راعي التركيز. راه تهبطي هنا بزاف خصك تعاودي تهبطي هنايا، لان ما يمكنش نهبط في الكتاف ونخلي التركيز ديالي هو راه غادي يجيني مزيان. اذا انا تيبان لي هذه الطريقه هي اللي مزيانه وهي باش تنخدمو. راه شوف، احسن حاجه ملي نكون تنكون او تنعلم نخدم بشي حاجه تنخدم بها، ماشي شي حاجه تنشوفها ولا لا، يعني داكشي باش تنخدم هو اللي تنطرح على الاخوان والاخوات باش يستافدوا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان في هذا الدرس هذا، واي استفسار كيف العاده انا راه الاشاره. مرحبا بكم.